في سؤال جاي لنا عن التنميل اللي بيبقى ما بين لوح الكتف والظهر، نعمل ايه والحل ايه في المواقف اللي زي دي؟ ان شاء الله يكون الموضوع بسيط والفيديو يكون عاجبكم باذن الله ومفيد. بس قبل ما نجاوب ما تنسوش قلب ولايك على حسب ما انت بتشوف الفيديو فين، كومنت بتصلي فيه على سيدنا النبي عليه افضل الصلاه والسلام، شير الفيديو على اوسع نطاق، عايزين على الاقل 10000 مشاركه. انا تعبت جدا في الفيديو ده وان شاء الله الفيديو ده يعجبكم. الحاله دي احنا بنسميها الوينجنج اوف السكابولا او تجنح لوح الكتف، والحاله دي ناس كتير ما تعرفش ان هي بتسبب مشاكل كتير جدا في الكتف، وحتى كمان توصل لحد مشاكل في الحركه بتاعه الرقبه، وبتحصل نتيجة أكتر من سبب. وفي الفيديو هنتكلم عن 3 أسباب هم الأشهر لحدوث تجنح الكتف. إصابات الأعصاب اللي بتغذي عضلات الرقبة والظهر، وأشهرهم عصب اسمه اللونج ثوراسيك نيرف. تاني سبب اللي هو الإصابات الرياضية نتيجة الحركات المتكررة اللي بتحصل زي لعيبة الجيم أو حتى الناس الرياضية. والتالتة والمهمة هي الوضعيات الخاطئة للعمود الفقري اللي دايما احنا بنتكلم عنها، وأشهرها الانحناء الأمامي للعمود الفقري اللي هو الأتب أو الكيفوتيك بوشر. ولازم ننوه طبعا على إن الحالة دي لو ما تمش علاجها بتؤدي لمشاكل صحية خطيرة جدا في الرقبة وفي الظهر. عشان كده لو كنت بتشعر بأي ألم من اللي احنا شرحناهم في الفيديو لازم تروح تكشف فورا عند طبيب العظام، وبعدها تروح لدكتور العلاج الطبيعي، لأن العلاج الطبيعي هو أول خط في العلاج في الموضوع ده. اما اذا كنت عايز تحمي نفسك من الاصابه بتجنح لوح الكتف، وكلنا محتاجين المعلومه دي، عليك انك تتبع النصائح العلاجيه اللي احنا بنقول عليها دلوقتي. كل النصائح دي هي نصائح بسيطه جدا مش هتاخد من وقتك اي حاجه، سواء انت بتتجنب الحركات المتكرره في الكتف او الرقبه، او بتحافظ على الوضعيات الصحيحه زي ما اتكلمنا الفيديو اللي فات بتاع الكتف المتيبس، واتكلمنا عن كل الوضعيات الصحيحه للعمود الفقري، وكمان حقائب الظهر اللي بتمثل مشاكل كتير. ولو حابين نتكلم عن حقائب الظهر يا ريت تكتبوا لنا في الكومنتات الطريقه الصح وايه المخاطر اللي احنا بنستخدمها لو الحقيبه بتاعت الظهر ما اتلبستش بشكل كويس. واخر حاجه تمارين علاجيه مهمه وسحريه ومفيده ومش هتاخد من وقتك اي حاجه. ال5 تمارين دول حرفيا تمارين قويه جدا عشان تقوي العضلات بتاعه لوح الكتف، وكمان اعلى منطقه الظهر ومنطقه الكتفين، وهتفيدك جدا مش بس في تجنح لوح الكتف ولكن في اكتر من حاجه تانية، خاصه في الكتف وخاصه في الشد العضلي كمان في الرقبه. 5 تمارين مش هياخدوا من وقتك اي حاجه. لو الفيديو عجبك ما تنساش تدعمني بقلب، دخلني اكسبلور دعوه حلوه في الكومنتات، واشترك في قناة اليوتيوب، والله الاشتراك ببلاش. وما تنساش ان اهم نعمة عندك هي صحتك، حافظ عليها بقدر ما اوتيت من قوة. شكرا على المشاهدة، اشوفكم قريب، سلام عليكم.